السلام عليكم اعزائي التلاميذ. بالنسبه لهاد الحصه غادي نهضروا على شنو هو لونسومبل دو ديفينيسيون دون فونكسيون، اي شنو هو الديفينيسيون ديالها. ومن بعد غادي ندوزو لو دوزيام بوين اللي هو لا comment trouver le domaine de définition d'une fonction, c'est-à-dire comment on calcule le domaine de définition de quelle que soit la fonction. Alors on commence par l'ensemble de définition d'une fonction. C'est l'ensemble des nombres réels qui admettent une image par la fonction f est notée par d de f. C'est-à-dire هي مجموعة الأعداد الحقيقية التي تقبل صورة بالدالة f ونرمز لها d de f نسبة لأن عندنا الفونكسيون رمزنا لها ب f. C'est-à-dire بعبارة أخرى هي مجموعة الأعداد اللي لا خديناها وعوضناها في الدالة f كتقبل واحد الصورة اي ممكن نحسبوا الصورة ديالها. كمثال دونك غادي ناخدو الامثله اللي عندنا هنايا. La première fonction c'est f de x égale à x à la puissance 3 plus 2x plus 1. Ça c'est une polynôme de degré 3. Alors le domaine de définition de f c'est le domaine de définition de f, d de f, c'est égal à r, qui égale à également, c'est moins l'infini, de moins l'infini jusqu'à plus l'infini. Alors, علاش r؟ لأن عندنا هاد الحدودية x à la puissance 3 plus 2x plus 1 ممكن ناخدو أي عدد من r نعوضوه في f غادي تعطينا الصورة. ممكن نحسبوا الصورة ديال أي عدد من r. بما أن ما عندناش مشكل في r، ما عندناش مشكل في أي عدد من r، دونك المجموعة ديال التعريف ديال هاد الفونكسيون هي r مجموعة r كاملة. Alors le deuxième exemple c'est g de x égale à racine de x. La définition ou bien le domaine de définition de g c'est d de g égale c'est 0 plus l'infini. Alors pourquoi le domaine de définition de g c'est 0 plus l'infini? Parce qu'on sait bien que la racine de x il est toujours positif, c'est-à-dire les valeurs de x ne prend seulement que des valeurs positives, c'est-à-dire x il est toujours supérieur ou égal à 0 لأن دائما الجذر المربع كيكون كبر من 0. ما يمكنش ياخد اعداد سالبه، اي ما يمكنش ناخدو نلقاو باغ اكزومبل غاسين دو موان 1. داكشي باش حيدنا، الا كتلاحظوا راه حيدنا الاعداد النيجاتيف لي نومبر اعداد سالبه، دونك كيبقى لنا 0 ما عندناش فيه مشكل. الوغ من صفر حتى لبلس لانفيني. دونك maintenant on passe à le deuxième point, c'est comment trouver le domaine de définition d'une fonction. Alors, comment trouver le domaine de définition d'une fonction? C'est à partir de l'équation de la fonction. À partir de l'équation de la fonction, on détermine les valeurs réelles pour lesquelles la fonction existe et celles pour lesquelles n'existe pas. Alors, كيفاش كنلقاو أو كيفاش كنحسبوا الدومين de définition ديال واحد الفونكسيون؟ c'est à partir كنبداو من l'équation de la fonction اللي عندنا اي اللي تعطاتنا في التمرين. l'équation de la fonction اللي عندنا هي مناش كنستخرجوا الدومين دو ديفينيسيون. اول حاجه خاصنا نعرفوا شنو هما لي فالور اللي الا عوضنا الفالور اللي ممكن نحسبوا الصوره بهاد الداله اف، ولي فالور اللي ما الا عوضنا او لي فالور اللي ما يمكنش نحسبوا الصوره بالداله اف. باغ اكزومبل الوغ كاينين ثلاثه ديال الحالات اللي خاصكم تنتبهوا ليهم. الحاله الاولى باغ اكزومبل الا خدينا اف دو اكس ايغال 1 sur x. alors f de x égale 1 sur x بالنسبه لهاد الفونكسيون. alors الا جينا حسبنا الصوره ديال واحد f de 1 c'est 1 sur 1 c'est égal à 1، c'est-à-dire القيمه x القيمه واحد ممكن نحسبوا ليه الصوره ديالو. اذا واحد داخله في المجموعه التعريف ديال الداله f، اي ممكن ندخلوها في المجموعه التعريف ديال الداله f لان واحد ما عندناش مشكل الا عوضنا او واحد عنده الصوره ديالو بالداله f.
بالنسبه الى جينا نحسبوا الصوره ديال زيرو. الوغ الصوره ديال زيرو سي اف دو زيرو سي ايغال ا 1 sur 0. الوغ الا جينا نحسبوا 1 sur 0, 1 sur 0 c'est une valeur ou bien c'est une valeur non définie. اي هاد القيمه ما كايناش، ما يمكنش نحسبوها. دونك هذا الصوره ديال زيرو ما كايناش عندها صوره. الوغ القيمه صفر ما عندهاش صوره. دونك هاد القيمه صفر خاصنا نحيدوها من مجموعه التعريف، لان كتشكل لنا واحد المشكل بالنسبه لو دينوميناتور. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه، alors par exemple si on a g de x égale la racine de x moins 1. alors الداله الثانيه الا جينا نعوضوا par exemple الصوره ديال واحد. alors الصوره ديال واحد ممكن نحسبوها هي واحد ناقص واحد اللي كتعطينا صفر. سي racine de 0 سي égal à 0. دونك الصوره او القيمه واحد عندها صوره. بما ان عندها صوره دونك فهي داخله في المجموعه التعريف ديال جي. واش ممكن نحسبوا جي دو صفر؟ alors جي دو صفر سي 0 moins 1 سي racine de moins 1. دونك هاد الكتابه هذه ما يمكنش نلقاوها، لان الغاسين الجذر مربع دائما كيكون كبر او تساوي صفر او يساوي صفر، اي انه دائما كيكون موجب. اذا هذه ما كايناش، سيتادير الصفر خاصنا نحيدوه من مجموعه التعريف ديال جي، لان كيشكل لنا واحد المشكل، لانه الجذر مربع دائما كيكون موجب، ما يمكنش ياخذ دي فالور كي سون نيجاتيف. الوغ 3 الحاله الثانيه هو الا خدينا الداله k de x égale ln de x. alors ln de x الا حسبنا الصوره ديال l'image de 1 c'est il existe, c'est égal à 0. k de 1 c'est log de 1 égal à 0. donc الصوره ديال واحد فهي داخله في المجموعه التعريف ديال k. بما ان عندها صوره اذا واحد فهي داخله في المجموعه التعريف ديال k. واش ممكن نحسبوا الصوره ديال الصفر؟ ما يمكنش نحسبوا الصوره ديال صفر، لان اللوغ الين ديال صفر ما كاينش. الوغ الين ديال صفر ما كاينش، دونك الصفر حتى هنايا خاصنا نحيدوه. لا ميم شوز بور لي فالور نيجاتيف، ما يمكنش نعوضو بقيم سالبه، لان الين ديال اكس كياخد لي اكس توجور كياخد عدد توجور سوبيريور ستريكتومون ا 0. الوغ باش نحلو هذا المشكل، باش ما نطيحوش في اعداد اللي غادي نعوضوا بهم وغادي يعطيونا واحد الشكل نون ديفيني ou bien دي فالور نون ديفيني. دونك توجور دائما فاش كنجيو نحسبوا، الوغ فاش كنحطوا المجموعه التعريف ديالنا كنحيدوا هاد لي فالور اللي كيكونوا نون ديفيني. الوغ هنايا هاد لي 3 برينسيپو فالور نون ديفيني دونك كيجمعوا لنا كاع الحالات اللي عندنا اللي غادي نطيحوا فيهم، نقدروا نطيحوا فيهم، وغادي خاصنا نحيدوهم في مجموعه التعريف، لان ما يمكنش نحسبوا الصور ديالهم. الوغ الحاله الاولى فاش كيكون عندنا لا ديفيزيون بار زيرو، باغ اكزومبل الا كانت عندنا واحد الداله كتكتب على شكل f de x sur g de x, k de x est égal, alors k de x est égal f de x sur g de x. alors فاش كتكون عندنا واحد الفونكسيون se forme f de x sur g de x, alors il faut toujours définir ou bien poser x c'est appartient à e tel que. alors فاش نجيو نحسبوا le domaine de définition de k c'est x appartient à e tel que, alors on pose g de x doit différent de 0 et puis on continue le calcul jusqu'à on trouve des deux cas. alors كنكملوا الحساب حتى كنلقاو شنو هي مجموعه التعريف تلك، بحيث ان هاد جي دو اكس خاصها تخالف لنا 0، لان ما يمكنش نلقاو واحد الفونكسيون كتكتب لنا على شكل اف دو اكس سور 0، لانها سي اون فالور نون ديفيني. الحاله الثانيه سي راسين كاري نيجاتيف.
Alors par exemple cas de x هي les fonctions كيتكتبوا على شكل جذر مربع de f de x. Alors دائما puisque le racine de x n'est pas défini, que 10 valeurs sont supérieures ou égales à 0, 10 valeurs sont supérieures ou égales à 0 dans R. Alors فاش كنجيو نحسبوا le domaine de K, c'est l'ensemble des x appartient à E tel que هاد الفونكسيون اللي كتكون عندنا داخل الجذر خصها تكون كبر او تساوي صفر. اي اف دو اكس خصها تكون كبر او تساوي صفر باش ما نطيحوش في الاعداد النيجاتيف، لان ما يمكنش الجذر ياخذ اعداد نيجاتيف. الجذر المربع دائما كيكون موجب. الوغ سيتادير كنبداو كنحطو دي دو كا سي اكس appartient à E, c'est-à-dire c'est l'ensemble du départ tel que f de x supérieur ou égal à 0. من بعد كنحلو هاد المترجحه ديالنا حتى كنلقاو لونسومبل دي اكس. الوغ الحاله الثالثه اللي ممكن نطيحوا فيها واللي خصنا نحيدو هاد لي فالور كي سون نون ديفيني سي اللوغاريتم نيجاتيف. اللوغاريتم نيجاتيف اي الحاله فاش كيكون عندنا اللوغاريتم نيجاتيف، اللوغاريتم ما خصوش يكون نيجاتيف. الوغ بويسك لين دو اكس ني ديفيني كو دي فالور كي سون supérieur strictement à 0. par exemple الا خدينا k de x كتساوي لنا سي ln de f de x. alors ln de f de x فاش نجيو نحسبوا دي دو كا c'est-à-dire l'ensemble مجموعه التعريف ديال هاد الفونكسيون k de x اللي عرفناها على شكل ln de f de x. alors هي مجموعه الاعداد اللي كتنتمي لونسومبل دو ديبار تيل كو غادي نحيدو f de x خصها تكون لينا كنحطو الشرط ديالنا f de x خصها تكون supérieur strictement à 0. alors باش ما نطيحوش في الحالات ان هاد f de x ou bien les valeurs de f de x ne sont pas ou bien ne doivent pas être des valeurs qui sont inférieures ou égales à 0, c'est-à-dire خصهم يكونوا strictement supérieurs à 0. alors بالنسبه لهذا الفيديو غادي نوقفوا هنايا تنكملوا بالنسبه للفيديو الاخرين.